Oui, pour le CSS, il y a plusieurs méthodes. La méthode standard, tout simplement, maintenant, vous تستخدمي Bulma ou bien Bootstrap, etc. راه غتانستالي via la commande يعني ng على حساب la commande ديال كل فريم. Donc après l'installation يعني بحال غتانستالي n'importe quel module. مثلا نديرو Bulma par exemple, Bulma Angular. Voilà. Allez, c'est un framework CSS جديد et vraiment intéressant حتى هو بدا كيكونكورونسي Bootstrap. Donc voilà, via la commande راه غيتانستالي لكم واحد لي bibliothèque ou bien واحد لو module au niveau ديال هاد لي dossier node modules pour la liaison ou bien pour l'intégration ديالو في l'application ديالكم. راه tout simplement au niveau ديال Angular نقلب على le fichier AngularJS. Bon, je cherche juste le fichier اللي كنديرو فيه les déclarations كاملين. AngularJS. Voilà. Donc هنايا كتجي عندنا باغ ديفو كيمشي كيبوانتي على un fichier style.css. Donc هنا tu rajoutes le chemin et bien sûr هنايا راه dans la plupart ديال les modules راه اوتوماتيكمون غيوقع واحد لاجو. دونك اي ابخي راه عندك الحق انك تخدمي بالطريقه ديالك. يعني هنا شنو اللي غادي يبقى غتجي تقول لي خصك واحد لاياوت واحد لا تومبليت جلوبال. الوغ الا كنتي خدام مثلا بهذا لو فورما الوغ لا تومبليت دو باز راه غادي نقدر نديرها هنايا. مثلا هنا فين غيكون عندي غندير كومبوزون هيدر كومبوزون فوتر اي كومبوزون مثلا اللي غيكون فيه البادي. هادو كل واحد راه لو سي اس اس غادي يكون فريمون اكسيسيبل. يعني علاش؟ حيت راه قلنا ديكلاغي و لو شومان ديالو الى ريفيرونسي. اي ابخي هنا كتخدم بطريقه يعني الطريقه العاديه ديال بحال ما تخدمها بنيمبورط كيل فريم. يعني اون فوا بحال لاباج ديالك كتقسمها سو فورما دو بليزيور كومبوزون وكاين بيان سور واحد اللاياوت دو باز اللي كتكون هي الاب كومبوزونت. Donc, il a ما لكم مزيان en pratique. Bon, je peux faire une petite simulation غير بعدا تشوف غير la logique ديالها. Bon, sans créer les components راه directement حيت حنا عارفين مثلا لابليكاسيون ديالنا كامله غتكون فيها لو ميم هيدر ميم فوتر. دونك اب هيدر بيان سور غيجيب لو ديزاين ديالو نفس القضيه في لابان اب فوتر. يكون عندك ان اوتر كومبوزون مثلا غادي تسميه اب بادي وهذا هو اللي غيكون فريمون ديناميك. هو اللي غنولي كنانجيكتي في وسط منه هاد لي زيليمون اللي كاينين هنايا في وسط واحد لو كومبوزون نسميه بادي اللي غيبقى 100% ديناميك. الا كان عندك مثلا اون ابليكاسيون فيها بليزيور سيكسيون مثلا عندك واحد لابليكاسيون اللي بغيتي ديري ليها لا كوميرسياليزاسيون او نيفو ديال سور انترنيت باغ اكزومبل. الوغ هنا غتكون عندك واحد لابارتي فرونتال اي واحد لابارتي كوم باك اوفيس. الوغ لابارتي فرونت غتقدر ديرها في ان موديل لا بارتي باك غديرها في ان موديل وكل وحده راه تقدر دير ليها عاوتاني لا ستركتور ديال سي اس اس ديالها انسي دو سويت. Oui, des questions, d'autres questions. بون لوبجيكتيف هنايا ديالنا في لا فورماسيون كوم سا انا غنعطيكم سي كوا لوبجيكتيف كل واحد فيكم يشوف واش فريمون وصل ليه ولا لا. الا ما كانش وصل ليه كوم سا نحاولوا اون بو سو راترابي في الوقت اللي بقى لينا. دونك لوبجيكتيف هو ان بريميرمون يعني اون فوا دابا شي واحد غيجي غيقول لكم اونغولار يعني تكونوا فريمون عارفين الفونكسيونمون ديالو كومون سا فونكسيون ايتترا. هذه هي الحاجه الاولى. يعني يسوفي ان مثلا دابا نجي ندوموندي لك اون كيسيون بغيت ندير مثلا لا جيستيون ديال عندي واحد الباكان كيخرج لي واحد لابي نكملوا على نفس لابي ديالكم بارتيسيبون باغ اكزومبل. يعني اون فوا غادي يجي يقول لك بغيت نصايب مثلا الفرونت اند ديالو او نيفو ديال واحد لو فريم ورك اونغولار
الوغ دي ديبار تتبان لكم لا لوجيك ديالو كيفاش غادي يكون. يعني تقدر ديريكتومون تمشي غتكري لي كومبوننت ديالك بوغ لاجو بوغ لا موديف لا سوبريسيون مثلا ميم لا سوبريسيون ما تحتاجش ان كومبوننت. عندك واحد ديال لافيشاج تقدر لا نوسيون ديال روتين خدمنا بها. نوسيون ديال سيرفيس حتى هو راه سي بون يعني جو بونس با دابا واش السيرفيس باقي فيه ان بروبليم سيرتو ملي عرفنا انه توجور الى غولاتيف هو كندير فيه لي زامبليمونطاسيون ديال لابي ou bien le service c'est la classe relative le data l'accès aux données. Après l'équipe قاعدنا c'est que chaque component راه كيكون عنده un ou plusieurs components il communique مع un ou plusieurs services et voilà donc le service il sera consommé par les components ديالنا وتقريبا لي فونكسيون المهمين شفنا هنا الانجون init كاين واحد الانجون ديستروي يعني بور او نيفو ديال فاش كيمشي مثلا ديستركسيون ديال واحد لو كومبوننت تو بو ميم في هذاك الوقت في هذاك لو مومون اكزيكوتي دي انستركسيون انسي دو سويت كيتسموا لو سيكل دو في ديال ان كومبوننت. فوالا البرانسيپ ديال الروتين بون لا ميثود هنا اللي خدمت بها سي ديريكتومون انجيكتيتو او نيفو ديال اب موديل ساشون كو تقدر مثلا تحطو في ان نوفو فيشي تسميه app.routine.module.ts وكيكون ان فيشي سيباري ديال لي روت. فوالا تقريبا هذا هو الكور ديال اونغولار. لو ريست اللي كيبقى راه سي الا كان عندك هاد لا باز راه ما غاديش تلقى كومبليتمون بروبليم باش تمشي لي نوسيون لي بلو افونسي في اونغولار. ممكن بديت نشوف مزيان نشوفوها مزيان بالابديت. ما سمعتش مزيان لا كيسيون سي الابديت مثلا بوغ الابديت نورمالمون شنو هي لا فونكسيون اتش تي تي بي اللي غادي نستعمل. دونك هنا عندكم الجيت البوست بوغ الابديت. ديجا نتوما شنو اللي استعملتو او نيفو ديال جافا واش بوست ولا واش بوت ولا باتش شنو استعملتو في لابي ديالكم حيت سي لو ميم تريتمون 100%. علاش حيت مثلا ملي غادي نبغيو مثلا نديرو الابديت عندك ان فورمولير اللي غديري ليه لو رونفوا ديال لي دوني لو ريست كله كيبقى للباك اند. حنايا او نيفو ديال الداتا ديالنا هنايا غادي نصيفطو مثلا ان كليون اللي غادي يكون عندك واحد لو نون مثلا ليميل ايتترا اي لانفورماسيون المهمه هو لايدي. يعني في هذا لو كا ديالنا جو دوا فريمون سبيسيفي لايدي يعني ما غتريكوبيريه حيت ديجا غنكون ريكوبيريتو بالجيت يعني جو دوا لو رونفوي في لا فونكسيون ديالكم او نيفو ديال الباك اند. Normalement, je pense que c'est la fonction persiste ou la save, ou bien c'est update, je pense qu'il est comme la modif, ou bien persiste. Tu vois, l'information, c'est oui, ما سمعتش مزيان monsieur Adil. Voilà. Donc c'est bon, problème réglé. يعني مثلا في لو كا ديالنا هنا كليان يعني خصك تصيفط ليه لي زانفورماسيون ديالو كاملين اون فوا غادي يلقى لايدي اكزيستون ديال لوبجي ديالكم الوغ هنا راه يبغى تو سامبل موديفي في لو كليون كي ديجا اكزيستون. بالنسبه للديليت عاوتاني بيان سور راه عندي واحد لا فونكسيون ديليت هنايا او ليو دونفوي مثلا لوبجي كامل يستوفي دونفوي ان ايدي. يعني كوتي اونغولار بون سانسيرمون ما كاينش بزاف ديال الحوايج ا موديفي. Et toujours, tu peux envoyer un subscribe, tu peux toujours envoyer data l'erreur, etc. Donc, bon, j'espère que tu comprends la logique. Je vais tout simplement dupliquer la fonction et غادي نحاول مثلا في الابديت غادي نغونفوي ميم لايدي حيت في جافا راه كيتبازا عليه. في الديليت راه غادي نحتاج اون سول انفورماسيون اللي هي لايدي.
دابا تقريبا لي فريمورك كلهم ils sont standardisés دابا ميم في لو تريتمون PHP راه سي لا ميم شوز يعني عندك فونكسيون وحده اللي هي مثلا في سيمفوني سي لا فونكسيون بيرسيست لا ميم شوز من سامبل لارافيل اي في لا ميم شوز كيما هنا عندكم او نيفو ديال فوالا ميم شوز بالنسبه للايفرنيت il teste الا كان existant il modifie sinon il rajoute. Oui, des remarques, des questions. خليت لكم شويه de temps libre comme ça pour compléter داكشي اللي باقي ناقص. Oui, oui, ها انت. La logique il est vraiment simple. بالنسبه لينا هنايا الا بغيتي ديكلونشي ان ايفينمون او نيفو ديال انجولار مثلا بغيت بي كوم باراغراف هنا مثلا كليكي ايسي باغ اكزومبل ايسي وهنايا بغيت مثلا مع لو كليك جو في اكزيكوتي واحد لا فونكسيون افيشي ان ميساج في لا كونسول باغ اكزومبل alors pour déclencher les événements il suffit de entourer l'événement ديالك entre les parenthèses منين غتجيب هاد لي نو اللي كاين هنا مثلا كليك تشانج انسي دو سويت راه غالبا الا كانت عندك جافا سكريبت اون تشانج او نيفو ديال انجولار خداو غير هذيك تشانج وكتونتورها بالبارونتيز دونك هذا كيتسمى هو الايفنت بايندين دونك هنايا مثلا ايغال لا فونكسيون سويتي مثلا شو ميساج مثلا سي بون وكتمشي للتيست ديالك يعني مثلا انا خدام في لا بارتي اش تي ام ال جي عم كري لا فونكسيون شو ميساج et tu fais la console. Bon, l'avantage général, اي حاجه اللي كليكابل يعني اي élément tu peux اي tag HTML clic voilà voilà c'est bon les différents événements bien sûr JavaScript راه كلهم خدامين هنايا sans aucun problème لي نون ديالهم الا تيستيتي شي حاجه زعما بلا ميم لوجيك الا حيدتي الاون وتيستيتي غير بلو نون ديالو ما خدمتش لك راه في لا دوكيومونطاسيون غتلقى لو مو اكزاكت. اوكي دونك بالنسبه للكود واش كلشي عنده سورتو هاد لا ديرنيير بارتي importer un projet بون فين كاين هذاك لو بروجي زعما في الجيت ولا فين اكزاكتومون حيت سي ميم نوسيون بالنسبه للقضيه ديال ليمبورت هنا كتولي خدامه بهذاك ليليمون كي فا جيري الفيرسيونينغ مثلا كنتي خدامه في الجيت راه غديري تيليشارجي وي سيفي الا كان محطوط في الجيت راه بلا ميم كوموند ديال الجيت يعني كلون télécharger sur PC sincèrement لا ما فهمتش لو كا sincèrement j'ai pas bien compris le besoin. Un projet depuis un dossier. Depuis un dossier sur PC. Non.
bien compris. C'est-à-dire, مثلا عندي des projets Angular, oui, et bon, pas bien compris sincèrement. زعما شنو بغيتي تعني بامبورتي في هذا لو كا؟ Si par exemple je télécharge un projet Angular وبغيت نخدم به ماشي من Git. déjà téléchargé le projet ديالك عندك sur PC. Bon, il suffit de l'ouvrir de l'éditeur ديالك. ما فهمتش la problématique. إلا كان عندك déjà téléchargé, donc tu vas juste l'ouvrir بليديتور ديالك. Donc les versions ça va pas poser un problème. لا دابا فهمتك يعني على حسب لا فيرسون عندك انت ديال انجولار ياك بيان سور سا فا بوزي ان بروبليم الا كان عندك انجولار في الماشين ديالك انستال انجولار 6 وحطيتي مثلا هزيتي واحد لو بروجي انجولار 10 الوغ هنا غيوقع دي شيفوشمون يعني تو فوا تو سامبلومون ني فيغ واحد ميزاجور ديال الكوموند لاين انترفاس ديالك ديال انجولار. D'accord. Sinon le projet actuel sur lequel vous travaillez accepte Linux? Oui, sans aucun problème. Oui. D'accord. خلينا نسابليكم بيان سور جوست لو دوسيي سورس حيت هو لو دوسيي برينسيبال هنايا بالنسبه لي زوطخ راه يكون عندكم ديجا في لو بروجي في اي بروجي انجولار. بون بلوكي دونك انا غنبارطاجي معكم في الدرايف ديريكتومون. وي مرحبا ما بقيتش كنسمع دابا لو سون. دابا وي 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 دابا كنسمعك. ياك. فوالا هي دابا شنو اللي كاين دابا حنايا هادشي كامل في الاخر راه il va être traduit vers JavaScript. JavaScript il est compréhensible بالنافيغاتور مي شنو المشكل اللي غادي يكون هو خصنا واحد ليليمون كي va faire هاد لا traduction من Angular vers JavaScript d'une manière plus précise ماشي من Angular mais plutôt من TypeScript vers le JavaScript. Donc c'est pour ça انا علاش غيخصك Node.js في لو سيرفر ديالك. C'est la seule يعني le code source ديالك une fois pour l'exécution ديالو خاص يكون عندك déjà في le serveur Node.js.
وغالبا دابا لي ديفيرونت زيبرجور عادي دوك اللي كيكون فيهم بور دي بروجي بي اش بي جافا ايتترا نوت جي اس كيكون باغ ديفو. حيت النافيغاتور تو افي حيت النافيغاتور لوجيك لوجيك حيت دابا هما البروبليم عاوتاني ديال اونغولار ماشي بلوتو جوست اونغولار يعني تقريبا لي ديفيرونت فريم ورك ديال الفرونت اند يعني شنو بحال كيشدو كيقول لك كيحط لا شارج على لو كليون يعني على النافيغاتور ديال لو كليون. هنايا غيكون بزاف ديال لي بروبليم. الحاجه الاولى هو انه الشارجمون الاول ديال لاباج سا برون انورميمون دو طون. علاش؟ حيت شنو اللي كيطرا بحال هذوك هذيك لابارتي لو كود ديال اونغولار كامل افيك لي موديول اي لي كومبوزون كلهم كيتشارجاو عاد يطلع لك لو بروميير افيشاج ça marche mais dès l'affichage dès le charge le premier chargement هنا l'application كتولي ultra rapide donc هذا هو pour équilibrer ça كاين واحد لا نوسيون كتسمى لي زيلودين يعني بحال الشارجمون على دوموند يعني في المره الاولى كتشارجي غير الموديول مثلا الا كانت عندك ابليكاسيون فيها مثلا كي نيسيسيت واحد لا كونيكسيون يعني اون فري ابليكاسيون qui nécessite مثلا واحد لا كونيكسيون عاد كتقدر انك تدخل لها دونك دير لو شارجمون الاول كنشارج جوست لو موديول ديال لوثنتيفيكاسيون اون فوا لا بيرسون كي تكونيكتا الوغ لا جو في ريشارجي لي موديول الاخرين ديال الداشبورد ايتترا اي انسي دو سويت كيتسمى لي زيلودين بور باليا سو بروبليم. كل وحده عندها دي زانكونفينيون اي دي زافونتاج. بور لي زيلودين هنا لوتيزاتور كيبقى اشاك فوا كيتسنى يعني اشاك شارجمون ديال واحد ان نوفو اليمون بيان اون نوفيل انترفاس كيتسنى هذاك لو موديول حتى يتشارج في التريتمون باغ ديفو يعني الشارجمون ديال كاع لي موديول الوغ هنا لوتيزاتور كيبقى يتسنى جوست في لا بروميير فوا مي دي لي موديول اي سون شارجي صافي ابخي ديك الساعه النافيغاسيون كتكون غابي. بون لارافيل وسيمفوني هذه تقريبا هي اصعب كيسيون حيت انا سوي ديجا سيمفوني ولكن نقدر نقول لكم سي كو اكطويلمون في لو مارشي في لو موند يعني في العالم كامل الا جيتي تشوفي لو فريم ورك لو بلو دوموندي سي لارافيل. هذه باش نكونوا كلير فيها علاش حيت سامبلومون لارافيل سي ان برودوي اونغلوفون اي سيمفوني سي ان برودوي فرانكوفون. حنا عارفين اي حاجه مصايبينها لي زونغلي لي زاميريكان سورتو راها كتكون ultra كونسومي. بالنسبه لسيمفوني بيسكو سي ان برودوي فرانكوفون دونك في المغرب فريمون عنده واحد لا ريبوتاسيون مهمه بزاف يعني بزاف ديال لي سوسيتي كيخدموا به يعني في لو مارشي ماروكان نقدر نقول لك لارافيل وسيمفوني لي دو فريمورك راه قد يعني او نيفو ديال لوتيليزاسيون. بالنسبه عاوتاني لسيمفوني البروبليم ديالو اللي دارو سي كو لي فيرسون الاولين ديالو كانوا واحد الاركتيكتور كبيره بزاف يعني ماشي كاع لي سوسيتي غيحتاجوا هذيك الاركتيكتور باش يديفلوبي اون ابليكاسيون. لارافيل لا يعني الاركتيكتور صغيره اي تيب دابليكاسيون تقدر تخدمها به دونك سي بور سا علاش لي سوسيتي كلشي بدا كيتاورينتا على لارافيل. مي دابا في لي فيرسيون جداد ديال سيمفوني راه حلوا هاد لو بروبليم دونك ولا ديسيني لي ديفيرونت تاي تيب دابليكاسيون دونك هنا انا كيبان لي بلي سيمفوني بشويه بشويه غيبدا يربح عاوتاني لي بار دو مارشي ديالو. مي كوتي يوزر يعني كوتي ديفلوبمون لي دو راهم خيرين يعني ils peuvent يعني il assure واحد l'expérience زوينه في الديفلوب. بالنسبة للفي جي حتى هو كيشبه الانجولار تقريبا حتى هو عنده ميم ستركتور حتى هو. نجاوبك بطريقه سهله سي كو داكشي اللي كومبليكي او نيفو ديال انجولار هما ديك لي نوسيون ديال لي زوبسيرفابل ايتترا
هادو ils sont pareils في كاع لي فريم ورك ديال جافا سكريبت ça marche. بالنسبه للاركتيكتور ديالو بيان سور غادا تكون ديفيرونت، mais اللي نقدر نقول لك l'architecture la plus complexe هي هذه ديال Angular. بالنسبه للفي جي اس سورتو بعد الا مشيتي للفي جي اس بريسيزامون غتلقاي واحد الاركتيكتور سامبل. ملي انت دابا ديجا شفتي هنايا عندك دي باز في Angular ما غتلقاي فيه اوكان بروبليم. مازال نقدر نقول لك رياكت غير خصك واحد شويه ديال لادابتاسيون، ولكن ما غاديش تلقاي فيه لا ميم كومبلكسيتي، حتى هو راه غتلقاه ساهل كما حيت اونغولار تقريبا الحاجه العيب ديالو الوحيد هو انه فريمون الي كومبلكس وكيساهم غير فريم ورك. يعني هانتوما شفتوا دابا الاركتيكتور راه فريمون كبيره بارابور ان فريم ورك ديال الفرونت اند، وديجا هادي سي لا بروميير انكونفينيون ديالو. دونك ما انا صراحه عندي لا ميم غير وي وي سعدي. لا ما بقيناش كنسمعوك. tout à fait. دابا بالنسبه للرياكت راه حتى هو عنده الميم برينسيپ، يعني حتى هو لا سورتو بالنسبه للرياكت دابا حتى هو اللي بازي سور دي كومبوننت، غير هو بحال الرياكت كتولي انت كتصاوب دي تاك ديالك، يعني ولكن دون مانيير فريمون بلو اكسبليسيت. بالنسبه للاركتيكتور ديال اونغولار اللي اورغانيزي، ولكن مثلا الا كان شي واحد مولف على رياكت وبغى اونغولار شويه اللي اورغانيزي ستركتوري بلو كومبلكس. هو الخدمه كامله في اونغولار بلو كومبلكس على لي زوتر فريم. وديجا هادشي علاش كتشوفوا بلي الرياكت راه فريمون ولا راه سي لو فريم ورك لو بلو يوتيليزي دابا في لي تكنولوجي نوت جي اس. بالنسبه للفيو جي اس علاش فريمون حتى هو ربح دي بار دو مارشي حيت ساهل بزاف. Le cours, C'est la différence entre Angular